لقيت هالخاتم شكله صراحة غريب. طبعا أكيد معظمكم شاهد هذا المقطع من الفيديو، ويتكلم هذا المقطع عن أنه أحد الأشخاص وجد خاتم في البحر، وهذا بعد ما أخذ هذا الخاتم وفتح لقى به سحر. هو عادة جميع الخواتم اللي تكون مغلقة من تحت، معظمها ما أقول لك الكل، بس 90% من الخواتم اللي تكون مغلقة من تحت تكون بها هذا الشيء. عادة بعض الأشخاص يسوون هذا الجد نوع من الخواتم على أساس إنه يسووه جلب الحظ أو جلب المال أو جلب الحبيب أو في كثير من الأشياء، يعني مو دائما سحر، بس هو ممكن يكون سحر. أحد الأشخاص يسوي سحر وحاطط به هذا وأهداه هذا الشخص، فلما اكتشف صرف هذا التصرف. وطبعا هم رموه بالبحر عشان يتخلصوا من هذا الشيء اللي صار معاهم. طبعا انا بالنسبه لي صارت معي هاي الحاله وما لقيتها بالبحر، لقيتها بالقاع. احد الاشخاص يعني عجبني يعني شكله، هم احد الاشخاص كان عنده هذا الخاتم شاله ورماه بالشارع، فانا بالنسبه لي شفته وعجبني شكله، شلته وحطيته باصبعي. طبعا حلمت اكثر من مره، رايت رؤيه انه احد الاشخاص يقول لي قوم انزع الخاتم، بس يعني انا ما اعطيته اي اهتمام. كانت اصبحت قطه سوداء بعد ما لبست هذا الخاتم، اصبحت في قطه سوداء تجي تجلس على نافذه الشقه مالتي، يعني تقعد عند الشباك وفترات طويلة. يعني بعدها نزعته، بعدين رجعت لبسته، بعدين نزعته، بعدين رجعت لبسته. آخر شيء لبسته اجاني شخص في المنام قال لي قوم انزع الخاتم، هذا آخر تنبيه إلك. طبعا أنا قمت مرعوب، طبعا هاي بالليل، قمت مرعوب أنا من هذا الشيء، ورحت أخذت الخاتم لأحد الشيوخ المعروفين يعني هنا بأحد جوامع. فهذا الشيخ قرأ على الخاتم وبعدين قال لي روح للبحر واقرأ المعوذتين واقرأ آية الكرسي واقرأ سورة الحمد واقرأ عدة آيات يعني، وكررها واقرأها على الخاتم وانفث عليها وارمي هذا الخاتم في البحر على أساس أنك تتخلص من الجن الموجود داخل الخاتم. عادة هو طبعا ناس يرموه بالبحر عشان يتخلصون من عنده، بس مع الأسف أن هذا الشخص طلعه وهذا شيء غلط. ما أعرف طبعا الآن شنو راح يصير، بس هو هذا الشخص اللي كان لابس هذا الخاتم قرأ هاي الأشياء ورمى الخاتم بالبحر على أساس أنه يتخلص من هذا الخاتم. وفي بعض الأحيان هاي الخواتم تكون مضرة للشخص اللي يلبسها.